اليوم رجعت لكم فيديو جديد وتحدي جديد. اليوم الفيديو عبارة عن تمثيل، وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك شير سبسكرايب. يلا نبلش. شموا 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 شموا. انا حاطط فوطة ويلا نبلش الفيديو. يا الله جعل شوفوا ما نخبط. شوفوا ماما دايانا اعمل رجيم. ليش خلي شو رايك نروح الدكان الخبز من دون ما ماما تعرف؟ يا حدا في حدا لا فيش حدا. شوفوا العذاب. شوفوا شموا العذاب. شموا العذاب كله. ذوقوا العذاب. ذوقوا العذاب. ذوقوا هذا تحت الطريق كاملة. كان صوت حاجات زاكية. اروح اشوف تلاقيني. شو بتسوي؟ مش انت عامل دايت؟ اعمل دايت. راح الم لك الحاجات واخذهن. فيني كيف كذا. الله يغضب عليك. بدك تعمل رجيم؟ رجيم. يا ماما رجعي لي الحاجات بس راح اعمل دايت. بدي اعمل دايت ورجيم ورياضة عشان ماما مش دايما ما تاخذ من حاجة. سامع صوت الارض بكيف. هيك هزيت الارض. بدك تعمل رجيم؟ روح جيب لي 3 خبزات والليمونة واحدة بنفس الكيس. الله يغضب عليك. ماما بدها اياني اروح اجيب خبز وليمون بس عشان اضعف بس.